أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله